هلا مرحبا ترحيبة القدر والإجلال، تراحيبنا من ماضي الوقت معروفة، باسم شايب نرخص له الحال قبل الماء. هذا الليل يسوى في عيوني ثلاث ليال، ونفسي على مسراه واجلاه وملهوفه، معي لازم يستاهل الحرص والاقبال، وفكر يفز ويعبر الغيم ويطوفه. يا هاشم تخير في الفرايد وفي الامثال، كريم النبايا من على الشعر وحروفه، علشانك انت تهون في عيني يا الاشغال، بديك واضرب باقي الاشغال في الطوفه. توكل على الله ثم على الناقض الفتال، ولا تستمع في اللي نواياه مكشوفه، من يحاول انه يحجب الشمس بالغربال، مثل من يحاول يدحم الضلع بكتوفه. معي ما يخلي الذكر شاوس وفعل ابطال، وما يطلق يدين من القيد مكتوفه، وفي الواجب اللي دونه العذر ما ينقل، يسرك وقوف اللي يجملك بوقوفه. هلا مرحبا ترحيبة القدر والاجلال، تراحيبنا من ماضي الوقت معروفه، اسم شايب نرخص له الحال قبل المال، ما ينضم رجل بدر غزايب صفوفه. سلايا الكريم خلد الذكر والافعال، صدور الرجال تحفظ الطيبه ومعروفه، تربوها للعليا على لطمة العيال، يا كم من شجاع بان من فعلهم خوفه. زمان مضى يوم ان الانفس على التمثال، مواقيفنا بمعتق العود محفوفه، ابانا العدو يطلع من صفوفنا خيال، يحول عليه ويركز الرمح في جو. يمسيك بالخير طال عمرك. الله يمسيك بالنور يا اخي. سعيدين هذا المساء بزيارتك. وحنا سعيدين بعد بجيتكم. الله يطول بعمرك يا ابو طه. وشوفكم يا هالحوات الغانمه. مرحبا ومسهلا. الله يبقيك يا ابو. عزيزين ومن قبيلة عزيزه. جعل عمرك طويل والله يبارك لك في حلالك وعيالك ومالك يا ابو طحوس. عطنا علوم البل يا ابو طحوس، من وينكم جايين ومتى جيتوا المكان ذا طال عمرك؟ والله علوم البل لاجل ربيع اهلها تراهم ما يثبتون في مكان واحد وينتحون في طراف الديار. احنا في المكان هذا لنا حوالي شهر. ما شاء الله تبارك الله. والبل مربع ومعينة خير. الحمد لله. ما شاء نحمد الله ونشكره. الحمد لله. الله يبارك وامن وامان. عسى الله يبارك لك يا ابو طاحوس، ما شاء الله تبارك الرحمن. ومعنا ابو عايض. ونعم والله هذا مالك مع البلش. طال عمرك البعرين الطيبه ومع البل الطيبه. سمعت الراس الطيب ابو عايض جعله الراس الطيب والامور الطيبه كلها. الله يطول عمرك يا ابو من طاحوس. يوم جاء عندنا هنا الله يطول عمره ويخليه لنا كل يوم نبى نسوي غدا وعشاء ما عاد نتغدى ولا نتعشى الا عنده. طول بعمرك. ما عاد نجي محلاتنا. كلكم خير وبركه، الله يطول بعماركم ويجمعكم على العز والمعزه يا ابو طاحوس. معه طال عمرك الفحول اللي الله يبارك له فيها. امين امين. طال عمرك وش اسمه برزان مع برزان وعليان الحيسوني. مع الحيسوني ومع عليان. عسى الله يبارك. يبارك سنه وله والبل كفو راعيها كفو. يستاهل يستاهل ابو بن عرجون، من خير من يمثل قبيله سبيع جعله يسلم. أننا نبي ناخذ علومك انت، علوم البل والفحول اللي معك وشنو هي؟ هو صدمكم عن نعم ايه. البل ما شاء الله الزيان ذي فحولها وشنو هي نبدا؟ والله فحولها طال عمرك هياف. ما شاء الله. عموده فحولها هياف. هياف سلالته طال عمرك. سلالة هياف بعير مبلش. ايه ونعم والله. وفيها ما هي بصرية ملي الباتل. ما شاء الله. بعير فيصل بن ضيف الله. فيصل بن ضيف الله المرزوقي. القرفي. القرفي و70 نعم و70 نعم. ما شاء الله الله يبارك لك يا ابو طاحوس. وما شاء الله تبارك الرحمن يا ابو طاحوس. الله يبارك للجميع ويحييكم ومرحبا ومسهلا. بعد شيء يا ابو طاحوس قريب؟ والله إنه بعنا. على كم طال عمرك؟ والله إنه بعنا بقيام طيبه وبعنا. يبيعون بس ما يعلمون. ما يعلمون ها. المنبحة على نهدي 1,500,000 الله يرزقك. ما شاء الله. بنت البعير. من بنت بعير هياف ولا؟ لا بنت بعير نحن. ما شاء الله. اي ولد هياف. الله يبارك لكم، ما شاء الله تبارك الله. اخواني الغالي سلمان وعبد العزيز، الله يمسيكم بالخير. الله يمسيك بالنور ويا مرحبا. الله يبقيكم ويطول اعماركم، ما شاء الله تبارك الرحمن. حلالك طال عمرك ومرحبا. تفضل خلاص. الله يطول بعمرك وشرفتنا والله ما طال عمرك. زالت ذا الحين وتباركت الله يوم طبتوها. الله يطول بعمرك. زادت بركتها بعد. الله يبارك لكم وما شاء الله تبارك الرحمن. الله يحييك وحلالك طال. علمنا طال عمرك عن الفحل ذا. الفحل ذا طال عمرك على بعري مبلش. ما شاء الله مبلش. أيام. الله يرحمه ويسكن الله. فسيح جناته. وهذا انتاجه الحشو اللي عليه ذي كلها. كلها على انتاجه. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لكم. ذا اللي بناتك كلهن. ما شاء الله ما شاء الله. جزاك خير. ما عليك الا حلالك والله يحييك. الله يبقيك وعسى الله يبارك لكم. الله.